يا صباح الخيرات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير بأحسن حال يا رب. أم، اقول لكم ايه النهارده؟ فيديو كده، بصوا فيديو جميل قوي هيعجبكم ان شاء الله. فيديو سهل بسيط لذيذ طعمه حلو قوي. شوفوا يا جماعه. الواد ابني وانا طالبه معانا ناكل بيتزا وناكل ايه كيكه شوكولاته. فبعت عند كازيون بقى، جاب لنا ايه؟ جاب لنا دقيق، جاب لنا سكر، جاب لنا ب20 جنيه، بس ده من عند العطار ده. ب25 جنيه اللي هو كاكاو اسباني. جاب لي بيكنج باودر، جاب لي خميره. ماشي. ده من عند كازيون. قلت له يلا يا ابني ايه، نشد الرحال كده ونعمل حاجه حلوه ناكلها وخلاص. ده كان عشان يا جماعه، فهو تغيير بقى في الاكل. مش كل شويه ايه بقى طبيخ وكده، فغيرنا في الاكل وعملنا ايه، وعملنا الحاجات دي. انا بقول لكم الحاجات دي ب100 جنيه. قبل اي حاجه طبعا هعملها، هعمل ايه؟ هعمل الصلصه بتاعت البيتزا. طبعا حطيت الطماطم كده زي ما انتم شايفين تحت الميه عشان تفك شويه اهو. وجبت بقى بصله صغننه، بصله صغنونه خالص. على فكره انا بعمل بيتزا كده، يعني دي طريقتي اصلا في الصلصه بتاع البيتزا. بحط لها بصله صغيره، بتسكر الصلصه وبيتخلي طعمها حلو. هي على فكره مش بتبقى باينه خالص ان فيها بصل، بس انا اول ما اتعلمتها بصراحه اتعلمتها كده، فانا ماشيه على هذا المبدأ. المهم ايه، خلاص هنحطها بقى دلوقتي على النار تتسبك شويه شويات، مش شويه شويات اهو. اول حاجه بقى ايه، نستفتح بقى هذه الليله الجميله. هحطها بقى على النار ايه تتسبك. بقول لكم بقى تعالوا شوفوا هنعمل ايه تاني. بصوا بقى، هنعمل كيكه حلوه كده. بصوا انا كان عندي على فكره كوبايه لبن، يعني الكوبايه الكبيره دي كانت واحده بس. حطيت عليها كمان ايه كوبايه ميه بقى، زي ما انتم شايفين كده، حوالي كوبايه ونص لبن. ماشي، بس انا حاطه عليها ميه، دي مش لبن صافي. وحطيت كوبايه الا ربع زيت. وحطيت معلقتين 3 معالق كاكاو اسباني. وحطيت وهحط كوبايه وربع سكر. واحط معلقتين خل او كوبايه وربع تقريبا كده سكر اهو. احس انها كتير شويه كده بقوم شايله منها. كده تمام، كده تمام. هنعمل ايه بقى؟ هنروح نضربهم في الخلاط ونرجع لبعض بقى. قعدت طول الليل. بصوا قعدت دخت يا جماعه معلقتين خل. دخت يا جماعه على الايه، على البتاع ده المقص عشان اقص الدقيق واقص السكر. في الاخر لقيته تحت ايه، تحت كيس الدقيق. بعد ما خلصت اهو. هنضرب بقى الكاكاو ده، هنضربه ضربه محترمه كده. عامله شويه شوكولاته حلوين. هناخد ايه بقى، طعم، شوفوا عامله ازاي، طعمها جميل. اكلت منها اكل. هنعمل ايه بقى يا جماعه دلوقتي حالا؟ هنجيب بقى طبق كده ونحط فيه ايه اهو. هنملاه شوكولاته علشان اكمل بقى ايه على كده. هنا بقى جبت الكوبايه علشان نعمل ايه، عشان ننعم بقى الشوكولاته دي اهو. اهو زي ما انتم شايفين. رحت بقى ايه، حطيت شويه ميه صغيرين خالص في الشفشق ده عشان ايه اعمل الشوكولاته. هنا بقى جبت الكوبايه، على فكره هي الكوبايه، ما تغيروش الكوبايه، تعملوا المعيار بالكوبايه الصح. هنا بقى حطيت كوبايتين ونص دقيق زي ما احنا شايفين كده. ونعمل بقى، نقعد بقى ايه نعمل بالمضرب كوبايتين ونص اهو. شلت منها شويه عشان تبقى مظبوطه. بصوا هنقعد بقى نعملها بالمضرب كله في اتجاه واحد زي ما انتم شايفين كده، كله في نفس الاتجاه. ما تعملوش اتجاه مختلف عشان ايه الهواء يدخل في الدقيق. بصوا هقفل بقى الكاميرا لحد ما ايه ما الدنيا تندمج مع بعض خالص. قفلت الكاميرا بقى كده وما ابيضت كده وبقت حلوه. فتحت الكاميرا تاني. هنا بقى هعمل ايه، هحط كيس البيكنج باودر زي ما انتم شايفين. بس زي ما انتم شايفين كده لفتين ثلاثه وخلاص اهو. بس عشان البيكنج باودر يا جماعه ما يهبطش معانا. هنا بقى هجيب الصينيه وادينها ايه، وادينها زيت. هننزل بقى فيها الخليط. وبعد كده ايه هنحطه فين، هنحطه في الفرن ان شاء الله. انا عايزه اقول لكم بقى على حاجه بالنسبه لي انا بولع الفرن
وانا بحط الكيك. في ناس بيسخنوا الفرن عادي ما فيش مشكله، بس انا من اول ما بدات اعمل كيك ده في حياتي كنت اول ما اولع الفرن احط الكيك. انا مره جربت ان انا اسخن الفرن اول، بصراحه كان حلو قوي، استوى معايا في ثانيه ما غابش. بس مش عارفه بقى، انا اتعودت على اني اولع واحط مش عارفه ليه. اهو زي ما انتم شايفين، ولع بقى الفرن من تحت. طبعا انا عندي الفرن بيولع من تحت لوحده، يعني مع بعض، هو زرار واحد يا اما تحت يا اما فوق. فطبعا بولع تحت لحد ما اخلصها، وبعد كده ايه، بحمر بس ايه الوش كده من فوق، بولع من فوق بعد كده. هنا بقى بوريكم ايه، الصلصه خلاص، الطماطم خلاص كانت اتسبكت معانا. انا بقى قفلت عليها كده خلاص، وهسيبها بقى ايه تبرد. هنا وايه، وبقول لكم الكيكه في الفرن. انا بقى هنا بص، انا كان المفروض من الاول خالص ان انا اعجن الاول البيتزا وبعدين اعمل الكيكه، بس انا معرفش ايه اللي خلاني اعمل الكيكه الاول. هنا بقى ده كان نص كوبايه برضو لبن بميه، برضو زي ما قلت لكم انا. كوبايه الميه اللبن حطيت عليها كوبايه لبن، خدت منها كوبايه ونص، ونص التاني سبته عشان اعجن بيه ايه، اعجن بيه البيتزا. هنا بقى كانت الكوبايه الايه النص كوبايه معايا، حطيت عليها كمان شويه ميه، وزودت ايه، وزي ما انتم شايفين كده بقى ايه، حطيتها على الدقيق. حط بقى شويه زيت، حط شويه سكر، حط شويه ملح، احط الخميره. هو كده ايه بالنسبه لي عجينه البيتزا. حطيت برضه شويه ملح كده عشان بقى ايه عيش وملح زي ما بيقولوا. هنا خلاص العجينه خلاص خلصت، هسيبها بقى ايه تختمر معايا. وانا زي ما انتم شايفين اهو قفلت خالص، هي خلاص شوفين اتسبكت خالص ازاي. هو ده اللي انا عايزاه، اسيبها بقى تبرد. كشفت عنها ايه عن الغطا. هروح بقى دلوقتي اعمل ايه، هروح اجيب طماطم وفلفل اخضر علشان ايه اقطعهم. انا يا جماعه بعمل بيتزا بحبها كده زي اللي بتتباع كده في الايه، في الفرن. الفرن بيعملها كده، بيعمل صلصه و... وفلفل اخضر، وايه تاني، وطماطم. طبعا انا ما عنديش حادق، لو كان عندي خيار مخلل او حاجات حادقه كنت قطعتها. بحب اعمل معاه الايه الزيتون او الحاجات الحادقه دي، بتديها طعم تاني خالص. بس المخلل عندي خلصان. هنا بقى خلاص زي ما انتم شايفين كده الكيكه كانت استوت، او شايفين دخلت المعلقه السكينه مفيش طالعه ما شاء الله مغسوله. كانت الكيكه بصراحه مظبوطه مليون في الميه، في السوى وفي الحجم في الارتفاع وفي كل حاجه. شوفوا عمال اغرس فيها اهوت عشان اوريكم زي الفل. هسيبها بقى تعمل ايه، هسيبها تبرد. هعمل ايه بقى، هقطع الطماطم والخيار والفلفل زي ما انتم شايفين كده اهو. اقطع الطماطم والفلفل، خلصت اهو. هعمل ايه، هجيب بقى شويه ملح مبهر واحط عليه كده وايه، واسيبه ايه مع نفسه بقى. هنا البتاع البيتزا لسه ما استوتش. هنا بقى هنعمل ايه في الكيك خلاص. هنا البتاع دي اسمها ايه، الصلصه كانت استوت معانا وكانت بردت اهو زي ما انتم شايفين، بردت سبتها شويه بردت. هعمل ايه بقى، اضربها في الخلاط وهصفيه. خلاص هي اتضربت خلاص. هعمل ايه، هصفيها بقى. خلاص صفيتها خالص اهو. شايفين بقى التفل بتاعها ده كده تمام. هحط لها بقى شويه ملح صغيرين كده عشان ايه لما اجي ادهن بيها العجينه تبقى طعمها حلو، متبقاش محتاجه ملح. خلاص هنا بقى هعمل ايه، هجيب الصينيه هي بردت اهو زي ما انتم شايفين. عملت ايه بقى، جبت كوبايه ميه، هحط فيها معلقتين سكر. يا اما تجيبوا كوبايه لبن، يا اما تجيبوا ايه العصير اللي هو الشربات بتاع البتاع دي اسمها الكنافه والكلام ده. هي كوبايه وخلاص ماشي. هنعمل ايه بقى بيها اهو، هرشها كلها فين، هرشها كلها على الكيكه بقى. بس لما تبرد الكيكه عشان ما تحجنش، لما تبرد. لو حطيتها وهي سخنه تبقى طعمها وحش جدا، تحس انها معجنه. خلاص جبت بقى ايه زي ما انتم شايفين بقى الشوكولاته اللي انا عيناها دي، علشان اعمل ايه، علشان اعملها على الوش كده. والله كانت 10/10. كانت حلوه قوي على فكره، وعجبتني قوي. انا بقى بقطعها كده، بقطعها ايه بصوا بس كده بصوا، وكده ومن النص طعمها حلو قوي بس كده ما بقطعش اصغر بقى. بحس ان انا بحب عايزه اطلعها كده زي قطعه الجاتو كده. نسينا بقى نجيب اللي هي ايه الشوكولاتات الصغننات دول خلاص هنا بقى كانت العجينه معايا اختمرت خالص. انتوا عارفين بقى في الصيف العجين بيخمر بسرعه. هنا بقى زي ما انتوا شايفين كده اهو. خلاص قطعتها بقى، جم معايا 7 باين او 8 حاجه زي كده ماشي. كنت انا بقى كنت انا بقى مجهزه بقى الصواني جنبي كده، علشان ايه، عشان نعمل معانا كده. كان بينهم 7 او 8، مخدتش بالي، 2 4 9، 9.
9 وحدات. دلوقتي بقى انا هعجنهم كلهم زي ما انتم شايفين اهم، وهعجنهم هبططهم كلهم كده زي ما انتم شايفين، واقوم رايحه احطهم فين في الصينيه، واقوم جايبه بقى ايه بعد كده اللي هو الصلصه، وهدهنهم كلهم. واجيب طبعا قبل اي حاجه السكينه كده ام بوز او خله او بتاع دي اسمها ايه، شوكه، نعمل ايه نغرزها كده علشان ما تقبش في الفرن زي رغيف العيش. هنا بقى خلاص هنعمل ايه، هندهنها بقى من على وش الصلصه اهو. بعد كده بقى نحط على الصلصه ايه الحاجات التانية اللي هي الطماطم والفلفل. والله يا جماعه وحياة ربنا كانت حلوه جدا جدا جدا، كان طعمها جميل قوي. انا اصلا بموت في البيتزا دي بعشقها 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 بعشقها. انا بنت عمتي النهارده بقول لها انا كنت عامله شويه بيتزا امبارح عسل، قالت لي وما حدش حد بقول لها ايه، بقول لها عملتها بطماطم وفلفل، قالت لي ما حدش جبن، قلت لها لا، قالت لي ما حدش لحمه، قلت لها لا انا بحبها كده، انا بموت فيها كده. هنا بقى خلاص كانت خلصت معانا، وهي حاطه الفرن. هنا بقى الحبة الصلصه اللي كانوا باقيين دول حطيتهم شويه ميه صغيرين كده، واغلي فيهم شويه حلوين محترمين، وارجع لهم تاني بعد ما اغسل المواعين واروق الدنيا حواليا. شوفوا بقى انا غسلت المواعين كم مره. هنا بقى هروح اغسل المواعين دي وهروق المطبخ اهو، شايفين الدنيا بقت فل اهو، شايفين مفيش قدامي بقى غير ايه الحله بتاعت الصلصه دي اهو. الصلصه بقى اسيبها بصوا لما تستوي خالص، احط لها بقى شويه خل، واحط لها معلقتين اتنين بس سكر، بس معلقتين مش مليانين قوي، عشان الكاتشب ما يبقاش مسكر ايه زياده عن اللزوم اهو. برضو انا كمان ايه هسيبها كمان تسبك كمان ايه سيكه كده. هنا بقى ببص على ايه، على البيتزا اهي. هنا خلاص وصلنا للحظه الحاسمه. طبعا بقى زي ما انتم شايفين معانا الكاتشب خلص خلاص، وانا هعمل ايه، هحطه دلوقتي بقى في طبق كده. الكاتشب كان عالمي وحياة ربنا كان عالمي، كان طعمه مظبوط ظابطه، الخل مظبوط، السكر مظبوط، كان حلو قوي. هنا زي ما انتم شايفين كده هطلع بقى الصواني على ايه على الحاجات دي عشان ايه المشمع ده ما يلزقش. وانا بقى اوريكم الكيكه كانت تمام والدنيا كانت تمام. هنجيب بقى طبق اهو زي ما انتم شايفين بقى ون ايه طبق كده ونلم حاجتنا فيها عشان نحط الاكل بقى خلاص. شوفوا بقى البيتزا كانت حكايه وحياة ربنا، والكاتشب كان بصوا كان روعه، والكيكه كانت اكتر من روعه بقى، كانت مظبوطه ظابطه، كانت تحفه. هنا بقى المواعين زي ما انتم شايفين، ما شوفوا لسه غاسله مواعين من شويه ورجعت تاني غسلت مواعين. شوفوا بقى الكيكه هوريها لكم، شوفوا عامله ازاي هريسه يا جماعه بسبوسه، طعمها جميل جدا. ايه ده يا محمد، طعمها تحفه بمعنى كلمه تحفه. كده خلاص نروح بقى نعمل ايه يا جماعه، نروق مطبخنا بقى ونغسل مواعيننا. وكده خلاص الفيديو بتاعنا يكون خلص، واتمنى ان يعجبكم، واتمنى ان اكون ضيفه خفيفه على قلوبكم، واتمنى اللي يشوف الفيديو بتاعي يدعمني كده بلايك وكومنت حلو كده زيكم. واشوفكم على خير، وتصبحوا على خير، هتوحشوني، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، يلا سلام باي.